النبي محمد المصطفى، الإمام علي المرتضى، السيدة فاطمة الزهراء، الإمام الحسن المجتبى، الإمام الحسين الشهيد، الإمام علي السجاد، الإمام محمد الباقر، الإمام جعفر الصادق، الإمام موسى الكاظم، الإمام علي الرضا، الإمام محمد الجواد، الإمام علي الهادي، الإمام الحسن العسكري، الإمام الحجة محمد المهدي، عجل الله فرجه الشريف. أئمتي وقادتي، أئمتي وقادتي، أئمتي وقادتي وسادتي، أئمتي وقادتي، أئمتي وقادتي، أئمتي وقادتي وسادتي. صلوات اللهم صل على محمد.